السلام عليكم. اليوم جيت نشارك معكم الروز ب la dinde اللي كيجي ناشف وما كيجيش معجن، وكيجيو حبيبات ديالو مفروزين وكيجي لذيذ، ما كتشبعوش منه، بواحد الطريقة اللي سهلة واقتصادية واي وحده تقدر تصايبها. هنايا عندي la dinde واحد الرابعة، وهنايا عندي هذا الروز هذا اللي كيكون عادي، يعني ما كتاخذوش هذاك ماشي ضروري، ولكن خذوا غير هذا العادي هذا. كنغسلوه مزيان باش حتى ما كتبقاش فيه ديك البيوضه، وكنصفيوه حتى كيصفى الماء وكنخليوه واحد نص ساعة في الماء. هنا عندي واحد شوية د البصله وثومه محكوكه، الربيع، هنايا التحميره واحد المعلقة ونص، وعندي هنايا الخرقوم معلقه ونص، وعندي شوية د الحار الناس اللي كتبغي الحار، هنايا سكينجبير معلقه ونص، وعندي شوية د البزار راس معلقه، وملحه على حسب الذوق، وفي الاخر كنزيد واحد شوية ديال الزيت. صافي، هنايا كندير هذاك la dinde وكنزيد هذاك الروز من بعد ما صفيته مزيان، وكنزيدو وكنخلط مزيان هادشي، كنخلطو حتى كيدخل هذيك العطريه في داكشي وكيولي الخليط متجانس. وفي الاخر كنزيد واحد شوية ديال البطاطا، كنقطعها طريفات وكنزيدها معاه وكنخلط مزيان. صافي، من بعد كندير هادشي كامل كنديروه في الكسكاس من بعد ما كيكون، وكنحط هادشي في البرمة حتى كتكون الماء غلا مزيان. ضروري يكون الماء غلا مزيان، ما كنديروش direct. ومن بعد ما غلا كنديرو فيه وكنخليه يطيب.